بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. Then give salam to the household. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا. Then give salam to the household. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أذل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي.